مقلب اليوم باللهجة اللبنانية، وراح نرن ع شاب على اساس انه مقدم طلب وظيفة راقصة شرقية بكازينو. بدنا نحاول نستفزه شوي، وخليكم معنا بالفيديو. الو. الو، bonjour monsieur بهاء معي؟ يا هلا، بناجر bonjour، معك مسيو بهاء. اهلين مسيو بهاء، كيفك monsieur، ça va؟ انا الحمد لله، ça va ça va. من وين انت يا جاد، لبناني؟ ايه، من كازينو دي لابورت عم بحكيك هلا. كازينو، موضوعك مثير للاهتمام. ايه مثير للاهتمام، بعتقد لانه انت مهتم فيه، لانك انت مقدم طلب وظيفة من شي 3 شهور ونحن قبلناها. مثير للاهتمام لانه انا انت مقدم طلب وظيفة الصبح لبنان. احكي شوي شوي لانه الدنيا بعدها صبح وبعدني مش مستوعب عليه شيء. لا. ايش بدك؟ لك انت قدمت طلب وظيفة من شي 3 شهور ونحن قبلناها. اول شيء مين قال لك اني انا مش متوظف؟ بعدين شو الوظيفة اللي انا قدمت عليها من 3 شهور وانتم قبلتوها؟ وبكازينو بدكم اياني makeup artist يعني للرقصات عندكم؟